خطير هادشي كاين. راه كاينين اللعابه اللي مشاو عندهم تيقول لهم انتم راه غتمشيو في حالكم، انت راك finale، انت تدافع على ال litige، انت غتشوف ال litige اللي غادي يجيو les mises en demeure اللي غادي هما هادو يجيو. اللي كيقولوا؟ هادشي غنقولوا في الوقت ديالو. هو الوقت ديالو. لا، الوقت ديالو لا، ماشي دابا. راه كاينين اللعابه، قلت لك، اللي ولات يختاروا المقابلات اللي لعبوها. oui، وهذا هادشي حسوا الجمهور، حسوا انه ما يمكنش. ما يمكنش. الوداد بالسميات وبالاسماء وباللعابه، كتشوف بعض المقابلات، هو كيفاش هاد اللعابه واش فاقوا الصباح ولا زرقين؟ وهيلي ما يمكنش. وانا قلت لك عطيتك ثلاثة المقابلات، نساو حنا المقابلات الاخرين، انا تنعطيك غير l'aller-retour الترجي وتنعطيك aller ديال ما يمكنش. وانا نجيت اكثر من هذا. علاش قلت لك ان التمسنا الاعذار؟ اللعابه، العذر ديال البدني والعذر البدني في les statistiques ديال GPS كانوا لعابه اللي واقفين على les fractures، donc التمسنا العذر. la densité ديال les matchs اللي كانت راه elle est insupportable. oui. قلنا ما كاين مشكل، ولكن ملي ولاو تيخرجوا شي حوايج وكنا ما نقول حتى الاخر وغنحاسبوا الناس عليهم. وماشي غير لعابه، كاين الناس اللي عندها مصالح دخلت في هذا الشيء، اللي عندها مصالح وعرفونا علاش pour la simple raison، لحقاش حنا ملي بدينا كنهيكلوا في النادي، السي عادل، راه اول حاجة درنا راه من 31 7، من 31 شهر واحد، راه جبنا واحد مكتب ديال الاستشاري دار un diagnostic ديال l'administration، l'organisation، la situation actuelle ديال ال club، وجا عطانا un diagnostic وقالنا الا بغيتونا نمشيو في واحد الاطار اللي هو احترافي مؤسساتي، راه خاصني une mission هنا ديال واحد 2 mois minimum باش نرجع عندكم بواحد التقارير نهائيه. ومشينا معاه وسنينا معاه، والتقارير النهائية غتجي نهار 31. وهادشي كنا كنقولوه باش اي رئيس جا الوداد، انا راه ما عمري فكرت ان نبقى متثبت بالكرسي. اي واحد جا الوداد، اي رئيس جا الوداد، غادي نعطيوه un cahier des charges تاع الوداد، ها كيفاش بغينا الوداد.